شغفي حق السيارات ما له نهاية. أتذكر صيف 98 كنا نسوق في أسبانيا بين ملقا وراجعين على مربية، جبل على اليمين والبحر على اليسار والشمس صفرة، سمعت صوت يون فسيدي رطيت والتفت وراي ابغى اشوف شنو ذي الشيء اللي ورانا، فشفت سيارة حمراء صقر الجير زاد الصوت، طافنا على اليسار هني صار سلو موشن، قاعد اطالعه يتحرك، اشوف واحد مبتسم، اشوفه واثق، اشوفه متمكن. السعادة غمرتني، قلت لازم انا اكون في مكانه، واليوم انا حدي مستانس لان عندنا فراري التريبيوتو الاف 8 تريبيوتو. اول شيء قبل اراويكم ماكينتها لازم تعرفون ان هذه الماكينه تطلع 720 حصان جامح، ما في شيء بيوده. اهم شيء في اي سياره الماكينه، واللي يخلي هالفراري فراري ماكينتها هذه الحمراء 3.9 لتر توين تيربو في 8. تخيلون انتم 8 سلندر توين تيربو، اصوات 8 تيربوات وان كلها في باكج واحد. الجير 7 سبيد يخلي السيارة تتسارع من 0 ل 100 في 2.9 ثواني، ولي 200 في أقل من 8 ثواني. وزن المحرك خففوه 40 كيلو عن ال 488. أي شيء تشيله من وزن السيارة يخلي السيارة تصير أسرع. وفي نقطة وايد مهمة، الكونكتنج رود مصنوعة من تيتانيوم، التيتانيوم وزنه نص وزن الحديد أو الألمنيوم الفورج انترنالز اللي يستخدمونه الشركات الثانية. كعاشق سيارات احساسي داخل الفراري كنا اجازه صغيره، يعني من مكان لمكان كنا اجازه. الاتموسفير غير، الفيلينج حق السياره غير، صوت الماكينه، الاشياء اللي تحس فيها مختلفه، فيها يعني تصميم بسيط بس عندك كل شيء اللي تحتاجه، واي شيء قاصرك ترى البرفورمانس يعوض اخر اليوم. انت ماخذ السياره حق ماكينتها. دائما في اسماء فراري في مغزى من وراها. تريبيوتو هو تحيه واجلال حق تاريخ فراري القديم، الاف 8 لان هي 8 سلندر. التريبيوت فيها تفاصيل من سيارات فراري وتاريخها العريق كله. خلينا نبتدي بالايرودايناميك باكج حق الفراري تريبيوتو قبل لا نشرح الاسم بالضبط وليش سموها هذه السياره. فراري دائما عندها الايرودايناميك باكج هو اساس التصميم، يعني المصممين مع المهندسين مع بعض يشتغلون عشان يطلعون سيارة جميلة وسيارة افكتيف ايرودايناميكلي انها تطلع الهواء. الشيء الرئيسي اللي بنشوفه في التريبيوتو عندنا هذه الفتحة اللي بتشوفونها هني في البونيت في الهود، يسمونها الاس دكت. هذه الفتحة جاية من البامبر ويطلع الهواء يطلع فوق البونيت، وهاي ينزل وجه السيارة كامل. الشيء الثاني اللي بنلاحظه في الفراري تريبيوتو في مقدمة السيارة ال شيب لايتس، تغيرت عن ال 488 وال 458 من قبل. ال لايت بتشوفون انه في فتحة اكبر صارت قدام والليتات صارت مستقيمة. هذه الفتحة اللي موجودة بتدخل هواء على البريك الامامي وبتسوي بريك كولينج حق السياره. في الصدام الامامي حق السياره بنلاحظ هني في الجنب بتشوفون هالقطع الكربون فايبر، هاي سبليترز بعد بينزلون وجه السياره. فكل ما زادت تسارع السياره الاستكت السبليترز الفتحات هاي كلها قاعد يضغط وجه الموتر في الارض، وهذه كلها يسوي تشانلينج حق الهواء اللي موجود عندنا هني في التاير ويسهلون الضغط اللي موجود في هذه المنطقة. الجنط حجمه 20 مثل ما تشوفون هني، وانا مستانس اني اشوف المات فينيشز اللي هو الالوان المطفية رجعت. تقريبا صار لنا 20 سنة في عالم السيارات قاعد نشوف الاسود والالوان الغامجة اللي قاعد ترجع. الحين عندنا هني فروزن مات فينيش وايد حلو مكبر حجم الرنج. غير ذي ورا الرنج عندنا كاربون سيراميك بريكس، وهذه بيخلي السيارة توقف في مكانها. المهندسين في فراري خذوا كل شيء تعلموه في سيارات الفراري 488 تشالنج، هاي سيارات السباق الخاصة فيهم. فيها كان الفراري تشالنج وفي كان الفراري تشالنج ايفو. خذوا نظام التبريد اللي موجود في سيارات السباق وياه وحطوه دايركت هني عندنا في التريبيوتو، فبدأ تشوفون الرادياترز اللي موجودين ورا البامبر على طول نفسها مال سيارات التشالنج. اذا تبي تتعرف على سيارات التشالنج شوف الفيديو اللي سويناه في الفراري باسيوني، فيها تفصيل تام عن الفراري تشالنج. احلى شيء يعجبني انا شخصيا في الفراري تريبيوتو هي الفتحه اللي موجوده في الجنب، وهذه تحيه حق سياره ال 308 من فراري، اول سياره 8 سلندر ميد انجن، وهي اللي نزلت عقب سياره الدينو المشهوره.
بسبب ان السياره سياره شارع ففراري تقدر تاخذ راحتها. الاف اي حق سيارات السباق في وايد امور ممنوعه انك تسويها مثل السايد سكيرت. هني عندنا في الفراري عندنا نفس الديفيوزرز موجوده من تحت، الهواء يدش من داخل السياره في نفس الاجنحه داخل السياره تطلع الهواء من الاجناب، هذه يسوي فاكيوم في السياره انه يصير شفط طبيعي حق السياره وتلصق السياره اكثر في الارض لين يطلع من الديفيوزر من ورا. التحية الثانية حق أسرع سيارة في الثمانينات كانت الاف 40، بتشوفونه هني على الدريشة اللي موجودة ورا مصنوعة من البلاستيك، مادة اسمها لاكسين، بتشوفونها ان هي لينة. هاي هي أول شيء انها بتخفف الوزن تقريبا 40 كيلو من وزن السيارة، وبسبب الفتحات اللي موجودة فالحرارة بتطلع من الماكينة وبتزيد البرودة في المحرك. تكملة الايرو باكج حق الفراري اف 8 تريبيوتو هي مؤخرة السيارة والجناح. اغلب سيايير السبورت تحتاج جناح، بس التريبيوتو الجناح جزء من البادي وانتجريتد مع البانلز، ما تشوفه طالع عن السيارة. فبتشوف هني عندنا الفندرز المداقير داشة ويدخل الهواء عندنا في هذه المنطقة ويطلع من تحت، واوريدي الفول ايرودايناميك باكج يكمل من فوق السيارة. ومثل سيارات السباق فيها ديفيوزر، الديفيوزر ينظف لنا الهواء اللي طالع من تحت السيارة. الديفيوزر هني عندنا اكتف، فعلى حسب سرعة السيارة عندنا ذي القطع هني قطع تتحرك وتفتح حق السيارة في حق تغيير الهواء ويتغير الايروداينامكس مال السيارة، فسرعات عالية ينفتح عشان يقلل لنا الدراج، ووقت مثلا بريكنج والله هذه بينسكر فعشان يوقف السيارة، فهو يعطينا تسارع وتحكم في السيارة أكثر. أنا وايد استانست يوم شفت على التريبيوتو رجعوا التوين لايتس. التوين لايتس ابتدت في الفراري مع الديتونا في سنة 68. الديتونا كان عليها توين لايتس، ال 308 كان عليها توين لايتس، 355 كان عليها توين لايتس، عندك ال 288 جي تي بي كان عليها توين لايت، وال 288 جي تي بي كانت عليها ماكينة تيربو. من أحلى السيايير وأساطير السيايير العالم كانت عليها الفراري التوين لايتس. ومحبين السيارات ما تخلص السيارة إلا بالإكزوز، وعندنا في الفراري تريبيوتو عندنا 3 أنواع إكزوزات، عندنا الألمنيوم فينش، عندنا تايتانيوم فينش، ومثل ما عندنا هني على ذي السيارة تشوفونه الأسود هو السبورت إكزوز، فصوته ونغمته كلش غير طرب. شوفوا الفتحات اللي موجودة هني في البامبر، هالاكستراكتر حق الحرارة يطلعون الحرارة من داخل الماكينة. إذا تشوف السيارة من ورا أحس مضاعفتها ومعطتها كنا قطعتين، كنا سيارة أصغر من حجمها هي الأصلي. أول شيء تشوفه في أي سيارة هي لونها، ودائما فراري مربوطة باللون الأحمر، بس اللون الأحمر مو هو اللون الوحيد حق فراري. تدرون أن اللون الرئيسي حق مدينة مودنا هو الأصفر؟ شعار فراري ترى أصفر مو بأحمر، اللون الأحمر هو لون السباق حق فراري. إذا جيت بتشتري فراري تريبيوتو عندك 26 لون تختار منهم على كيفك شنو الألوان اللي تبيها، غير ذي الرنجات والجنوط عندك 6، فالخيارات عندك غير محدودة. كمحب للسيارات إحساسي الأولي حق ذي السيارة إن هي تغني أغنية جديدة. صوت فراري المميز حق الصوت ال12 وصوت ال8 اختلف في التريبيوتو لأنه بسبب التيربوز اللي موجودة، وإحنا نعرف إن صوتها تغير من أيام ال488، بس قاعد تسمع التيربوز والنتا وقت اللي ما تسوي ليفت، صوت جديد شيء حلو يعني، خاصة التسارع وهالامور اللي قاعده تصير تعطيك اشياء غريبه، فاكثر من صوت قاعد في نفس الوقت، فاغنياتها كلش مختلفه عن اي فراري ثاني. التسارع فيها مينون يعني، خاصه السياره باك ويل درايف يعني توقعت بتقحص، بس التراكشن كنترول وطريقه ان الباور ديليفري في هالسياره تخليها تنطلق بكل ثقه، فما تخاف منها ولا عندك اي شك في قدراتها في التماسك في الشارع. الثروتل ريسبونس تقريبا ما في لاج من التيربو، ما تحس اصلا التيربو يفتح الا تسمع صوته. في التسارع موجود في اي جير تقريبا عندك الباور انه يشيلك. مشيت سيارات كثيره في الحلبه ومشيت سيارات اكثر في الشارع، قانون واحد ينطبق على اغلب السيارات، كل ما زاد قوه السياره كل ما صعب ان الواحد يقدر يتحكم فيها. الواحد لازم ياخذ له خبره ويتدرج ويتعلم على السياره عشان يقدر يوصل حق الليميتيشنز مال السياره.
مو كلنا سواق فورمولا 1 اللي نقدر نطلع قدرة السيارة كلها. اللهم الفراري الاف 8 تريبيوتو عكست هذه الآية. من تركب في السيارة تحس انها هي جدا سهلة انك تقدر تمشيها. السبب الرئيسي ان السيارة تحسها انها سهلة، اول شيء عندنا هو بوست باي ريف. بوست باي ريف عندنا الشاحن الهواء التيربو، عندنا يكون تيربو هني في الاف 8 ما يفتح التيربو كامل من اول شيء. البوست او اللي هو فتحة التيربو تفتح تدريجيا على حسب سرعة المحرك، فدائما تحس ان السيارة في الباور فما تطلع قوتها من اول شيء. كل ما زادت سرعتك كل ما زاد عندك قوة، فهاي يعطيك تحكم واحساس ثقة اكثر في السيارة. الثقة هالكلمة اللي انا تميز الفراري الاف 8 بسبب السسبنشن. عندنا الماجنتيك سسبنشن فيتغير مع اي ظروف عندك في الشارع، فما تحس السيارة ارتفعت، ما تحس السيارة تغيرت، دائما تحس السيارة بلانتد للشارع، ثابتة في الشارع. وعندنا التراكشن كنترول يتغير بس بفليك اوف سويتش، يعني بس فر عندك هني السويتش ويتغير عندك التراكشن. عندك سبورت، عندك ريس. من ايام سيارة الفراري 599 فراري نزلت اللي هو السيستم يسمونه F1 تراكشن. F1 تراكشن بكل بساطة خذوا التراكشن اللي موجود في سيارات الفورمولا 1 وحطوه في سيارات فراري حق الشارع، وهاي فائدة كبيرة حق فراري ان عندها فريق سباق في الفورمولا 1، فالتكنولوجيا كلها اللي موجودة تنزل على طول في السيارة ويخلي سهولة ان الواحد يقدر يلف السيارة في سرعات اكبر. والعقل المدبر حق الاف 8 اللي هو السايد سليب كنترول رقم 6.1، هذه سادس ريفيجن حق الكمبيوتر في التحكم في السيارة. السايد سليب يتحكم في كل بريك بروحه، فاذا انت وقت تلف السيارة بتبتدي تزحف طبيعي. التراكشن كنترول ما يبتدي يوقفك، فتحس ان السيارة انت في تحكم اكثر من هو الكمبيوتر يتحكم. كل بريك يطق بروحه، اللي قدام بروحه، اللي ورا بروحه، فيخلي السيارة يصير عندها روتيشن. اللحظة المنتظرة اللي كنا ننطرها، نبي الحين نمشي الاف 8 تريبيوتو على حلبة البحرين الدولية. شلون الفراري داخل المدينة؟ الحين احنا داشين المنامة، سيارات حوالينا، سيارة ثابتة، سيارة خفيفة في الاستخدام. اللي تعجبته في الفراري الاف 8 انه وايد مريحة في الشارع داخل المدينة. وعندنا اوبشن اللي هو بامبي رايد، تطق على حبة السسبنشن يطلع لك بامبي رايد، تخلي السيارة سوفتر على الشارع، فما تحس يعني ما تتعب، ما يصيرك فتيق ان ظهرك يعورك ولا تتعب مثل السيارات الثانية. الستيرنج ويل تم تصغيره من ال 488، شوي صار اصغر، فالفيل صار احسن على السيارة. الكراسي هني اللي موجودة عندنا اللي هي السبورت سيتس، في 6 انواع كراسي تقدر تختارها على التريبيوتو، والالوان حدث ولا حرج، مثل الالوان الخارجية عندك خيارات متنوعة. المين فانكشن انا اكثر شيء عاجبني في الانتيرير هني في السياره ان كل شيء موجود حق السائق وما في انفورميشن وايد. عندك يعني السيارات الحديثه صار فيها ان معلومات وايد تصير على الشاشه قدامك، فما تقدر تستمتع والله تركز في السياقه من كثر المعلومات اللي موجوده عندنا في الشاشات اللي قدام السائق. مثل سيارات الفراري كل التحكم في السياره صاير في الستيرنج ويل. هني عندنا في المقود كل شيء، الستارت، التراكشن كنترول، السيجنالز، يمين يسار، وايبرز، كل شيء في السكان ما يحتاج الواحد انه يشيل يده. مع التطور اللي قاعد يصير في السيارات اغلب الصانعين تحولوا حق شاشات. هني فراري عندنا شاشتين يمين ويسار، بس اهم شيء الار بي ام للحين انالوج، فلحين يعطيك الاحساس بالسرعه وتشوف انه موجود النيدل اللي يتحرك.
الشيء الحلو في التريبيوتو عندنا شاشة إضافية حق الباسنجر. الباسنجر يقدر يتحكم في النافيجيشن، يقدر يتحكم في الموسيقى، يقدر يتحكم في أشياء وايد، ويقدر يشوف البرفورمانس حق السيارة. نقدر نستفيد منه حتى لو كان واحد في تراك دي عنده انستراكتور يدربه على استخدام السيارة، يقدر يشوف البرفورمانس حق السيارة في الشاشة هاي اللي موجودة. من الاشياء اللي وايد حلوه موجوده هنا عندنا في الاف 8 ان الدرايج وسيع، صدق السياره نزيله بس الفيزيبيليتي وايد حلو، الارتشز مال الفندرز نقدر نشوفه، فتقدر تعرف وين التاير مال السياره. يعني احنا في الحلبه بعدين اسهل بيكون علينا التحكم ان نشوف وين السياره، وين زواياها وهالامور. غير ذي اذا نطالع ورا في الرير فيو ميرور اقدر اشوف الماكينه، فحلو الاحساس هذه انك تشوف الماكينه وتشوف الفتحات اللي موجوده، فعندك ديتيلز زياده في السياره. ما يهمك اصلا تطالع ورا في اغلب الوقت لان كله انت دايس في الفراري تبي تروح على قدام. الانطباع الاخير عن الفراري اف 8 تريبيوتو، بس قبله لا تنسون تسوون سبسكرايب. كل ما سويتوا سبسكرايب ولايك وشير على فيديونا بيساعدنا ان احنا نسوي فيديوهات اكثر. ونحب نشكر يورو موتورز اللي اعطونا هالفرصه واستمتعنا باستخدام هاي السياره ونسوي لكم هذه الفيديو. الانطباع الاخير بكل بساطه السياره الثروتل ريسبونس ماله احلى ثروتل ريسبونس مشيته. اي شيء تغير في ريلك على الثروتل تعطيك ريسبونس وتتغير اغنيتها وانت تسوقها. سياره وايد مريحه، السياره حلم، فعيش حلمك. اذا تقدر روح وخذ لك فراري. السلام عليكم.